السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين اخوتي وخواتاتي؟ مزيان هانيين بخير؟ نتمنى الله اخوتي كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم الطريقه ديال الزيتون وبطريقه الحامض كيف كيدير يترقب البنات. بسم الله على بركه الله. عندنا البنات هنايا الزيتون، غادي نعزل انا هذا الكحل على البيض، هنا الملحه وقرعه. بسم الله البنات. هاد الزيتون البنات الابيض كنحيدوا له بحال هكا، كنحيدوا له هاد الزيتون البيضاء البنات، كنحيدوا له هاد العويدات ديالو اللي فيه وكنديروا له بحال هكا. الا ما بغيتوش البنات ديروهم له ماشي مشكل، كنديروا في القرعه ديروا لجوج ضربات ولا المهم بحال هاد الطريقه البنات. على فكره البنات القراعي يعقموهم، ديروا شويه الماء طايب وشويه د الخل وغسلوهم بهم، خليهم يقطروا باش هكاك البنات تكون كلشي محمي. هاد الطريقه البنات. هاد العام بنات الزيتون قليل، لا يا ما كاينش الزيتون، انا غير شريته ما نجيبوه من البلاد، ولكن هاد العام للاسف ان شاء الله يا ربي لا حيانا الله العام المقبل نديروا معكم كي كيديروا الناس يحيدوا الزيتون، نشارك معكم جميع طريقه البنات. كنستمروا البنات هكا حتى كنساليو الزيتون ديالنا اللي عندنا ابيض واللي عندنا كحل البنات، غادي نديروه في واحد قرعه اخرى. كما كتلاحظوا البنات دابا درنا الزيتون ديالنا في القرعه، غادي نضيفوا عليه الملحه كنضيفوا البنات. بعد ما ضفنا الملحه كنضيفوا الماء البنات حتى يتغطى لكم الزيتون ديالكم. حنا درنا البنات غير هذه الكميه باش تشوفوا الطريقه، واللي عنده بزاف يدير شي بوطه كبيره ولا هذا. المهم البنات غادي نضيف واحد الحامضه هكا الطريقه البنات. انا غادي نزيدو الماء حتى يتغطى وغادي نسد عليه، وغادي نبقى من الاسبوع للاسبوع نبدلو الماء حتى يطيب هذا الزيتون الخضر. بالنسبه للبنات الزيتون الكحل ما كنديرولوش، ما كنضربوش بالموس ولا شي حاجه، غير كنعزلوه كنقيوه خلاص راه غسلناه. وهذا الشيء كنضيفوه البنات في هذه القرعه. المهم البنات انا قلت لكم الا كان عندكم كميه كبيره يمكن لكم ديروا شي بوطه كبيره ولا المهم شي حاجه عندكم كبيره. المهم البنات حنا هنا وريناكم غير الطريقه، انا عندي كميه غير صغيره. دابا البنات غادي نضيف عليه الملحه، نضيف عليها البنات الملحه نحركوه هكا مزيان. كتدخل ديك الملحه في الزيتون عندي. الا كان عندكم كميه كبيره يمكن لكم ديروها في البانيو، حركوها مزيان مع الملحه، عاد ديروها في لا طريقه ديروها ولا قرعه ولا المهم. كنضيفوا لها البنات الماء
كنضيف له الماء حتى كيتغطى. وهذا الزيتون الكحل ما كنبدلش انا عليه الماء نهائيا حتى كيطيب، عاد كنجبدو وكنشرملو بالثومه ولا هذا وصافي كيجي غزاله البنات. بالنسبه للبنات حنا عندنا في الباديه كاين طريقه اخرى، كيديروا الزيتون هكا في الخنشه وكيتقلوا عليه بشي حاجه، ولكن دابا انا كندير هاد الطريقه كتصدق احسن. دابا البنات غادي ندوزو باش نصاوبو معكم الحامض. بعد البنات ما درنا الزيتون الابيض، ها هو عمرنا القرع بالماء. الزيتون الكحل دابا البنات غادي نديرو باش نديرو معكم الطريقه ديال الحامض. بسم الله على بركه الله. كنحيدو البنات هاد شي حاجه اللي ما عجباتناش. المهم البنات على حسب هذا، على حسب الحامض مصير. الا كنتو بغيتوه يوجد لكم دغيا يمكن لكم طيبوا الماء شويه وديروا هذا في شي اناء وتخويو عليه الماء وتخليوه يرتاح شويه، وعاد يمكن لكم البنات ديروه. دابا هذا البنات غادي نديروا الحامض مصير، ما غاديش ندير له، ما غاديش نفلحو، وغادي نفلح معكم الاخرين. هكا البنات كنزيروه في القرعه. المهم البنات انا غندير غير 3 الحامضات. هذا البنات غادي نديرو الحامض مصير، الا بغيو احتجتوه غادي هكا تلقاو. هذا البنات غادي نديرو الحامض باش لا بغيت نطيب به ولا هذا ندير له هكا، وكنعمرو البنات بالملحه، كنعمرو بالملحه. البنات حنا عمرنا القرعه ديالنا، شاطولنا هاد الجوج هادو ما هزتلناش القرعه. دابا غادي نسدوها. البنات خص الحامض يكون هكا مزير باش ديك الملحه كتطلق داك الماء الحامض. حنا ما كنديرو لا ماء لا والو، هكا غادي نسدوها ونخليوها، وان شاء الله شي فيديو قادم ان شاء الله نوريكم شنو طلقات الماء ديالها وهادشي. كما كتشوفوا البنات هذا الحامض ديالنا حنا درناه هكا. خصكم البنات من تعمروا الحامضه بالملحه ضغطوا عليها تزير مزيان مع القرعه باش كتطلق داك الماء. داك الحامض كيدخل في داك الملحه وكيطلق الماء ديالو هو اللي كيرقد فيه الحامض. وهذا البنات هو الزيتون الابيض وهذا الزيتون الكحل. نتمنى الله تعجبكم البنات هذه الفكره وتجربوها. شكرا لكم بزاف، الله يخطيكم وخليكم البنات مع الفيديو. شكرا لكم، الله يخطيكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.